الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم البنات جيت لهاد البلاصة، راهم جبدوا داك المرحوم التهامي الله يرحمه مسكين، ورزق الميمتو الصبر والاهل ديالو الصبر والخوتو الصبر وكل شيء، الله يرزقو الصبر. المهم في هاد البلاصة منين جبدوه هانتوما تتشوفوا، الله يرحمه مسكين ويوسع عليه. ودابا عاد ميمتو عاد يتهنى منين عاد دير قبره وتبقى تزور القبر ديالو، عاد يتهنى مسكينه. الله يعطيها الصبر وصبر المؤمنين، ماشي صبر، الله يرزقها صبر المؤمنين مسكينه، وصبر الام ديال عبد الرحمن وكاع الامهات اللي تضيع في شي وليد ولا بنيت. الله يعمر ربي يرزقهم الصبر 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 بلا قدر ان شاء الله يا ربي. انتم تتشوفوا انا اختي ملي تنجي لهنا تيبقى فيا الحال بزاف، تنمرض في صحتي وحق الله العظيم لا تنمرض ملي تنشوف هذا المنظر هذا. لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يدير شي تاويل وصافي، الله يدير شي تاويل ديال الخير. ديال الصياده وديال الحوت وديال المنتزه، ماشي ديال الامم وسط الوالدين ديال ولادهم ما يقوموش هنايا. راه عاد ما تجوج الرواحه خوتي خواتاتي، فهمتيني اخوتي خواتاتي. هذا واحد ال youtubeuse حتى هو تيدير هذا الشيء ديال القناة قلت نصوروا هانتوما هذا عيد الواد ديال الحوت كما قال، راه ماشي ديال العومان، عنده الصح. الناس تتعوم ولا بقى حيه تتركل. هاد البلاصة هادي ديال الصياده خوتي، ماشي ديال الامم، والوالدين يوصيو ولادهم ويقوموش هنايا، راه خطر خطر البلاصة، والوالدين تيبقاو في العجب. هضر واحد الصحفي جا ولا ما نعرف ليه صحفي ولا youtubeuse ولا ما نعرف حتى هو خدم تيهضر على هذا الشيء هذا. المهم راه عنده الصح، هذا راه ماشي الواد ديال العومان، راه الواد ديال الصياده وديال النزهه، الناس تتجلس وتتشم ريحه الهواء وصافي. وما هادشي اللي ولا تيخلع. البنات الناس غاديين جايين في الواد بلا تشوفوا، والله الناس خدامه تتصيد في هذا الواد، دايرين القصبة هانتوما. خلعتني واحد قرب اخويا خلعتني. والله يدير شي تاويل الخير وصافي. راه واحد عاوتاني فين داخل في ديك البخيره. ديالكم متتبعين والمتتبعات ديالي، لاباس عليكم، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم تتشاهدوا هذا الفيديو هذا. رجعت مرة اخرى لعين المكان اللي هو الواد، هذا الواد هذا اللي هو صقع وتيدي في الشباب، خلى هذاك الله يدير شي تاويل الخير. داك الغريق راه جبدوه مسكين، التهامي الله يرحمه ويوسع عليه، وميمتو دابا عاد ترتاح وتشوف قبره وتعنقو وتبكي كما قال هذاك، الله يحسن العوان. إنا لله وإنا إليه راجعون. جبدوه اليوم في الصباح البنات المتتبعين والمتتبعين العزازين ديالي، الله يرحمه ويوسع على دقة القبر ويلحقنا عليهم مؤمنين. المهم هادشي الصراحة مؤلم وحق الله العظيم إلا مؤلم. هادشي ملي تتشوفيه تيبقى فيك الحال بزاف، ولكن المهم منين تيتجبد الواحد الميت وتيدار عليه التراب كما تيقولوا، تيكون والديه تيتهناو وتيعرفوا القبر ديالو، كل مرة تيمشيو يزوروه. ماشي هي الله يحسن العوان مساكن اللي ملي تيبقى تحت الماء، راه لا اله الا الله محمد رسول الله، انا لله وانا اليه راجعون. وهانتوما تتشوفوا رجعت مرة اخرى البنات عاوتاني، راكم كما قلت لكم انا ما تنبغيش نشد الناس بزاف وما تنبغيش نشد كل شيء، لكن الله يحسن العوان العوان. المهم داك النهار اللي جيت فاش باقي غارق، راه لا اله الا الله محمد رسول الله، ودابا راه شوية بعد اللهم لك الحمد. منين جبداتو وداتو راه كما تيقولوا داتو دفنو، ماشي هي كون باقي تحت الارض. وانتم تتشوفوا الواد البنات، راه الا رديت لكم جهة الناس راه لا حول ولا قوة الا بالله. هما دابا كتبوا كلهم ممنوع السباحة، كل شيء داروا دوك البلايك في دوك البوطوات ديال الضو، ممنوع السباحة، ممنوع شي واحد يعوم فيه، باقي يعوم. وانتم تتشوفوا كما تيقول نهار الستر. شوفوا البلاصة فين كانوا لقاوهم وداك الشيء، راه انتم تتشوفوا بلاصة كما تيقولوا ديال دوك غطاسه اللي عقبوا جاو باش جبدوه مساكن. المهم داك الشيء الله يحسن العوان وصافي، الله يحسن العوان سنعوان. المهم تو الواد خاوي دابا شفتوه. دخلت سلوك الداخل. والشباب الله يهديهم، الشباب ديال هاد الوقت الله يهديهم، الله يهديهم، ما يبقاوش غير يعوموا وصافي، يعرفوا واش تيديروا، يعرفوا واش تيديروا، والله يستر وصافي. الله.